السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفو فيه تتمة تاع موديول لا كونطابيليتي دي سوسيتي. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفو الشابيتر تاع لا ريمونيراسيون دي ديريجون. دونك كملاحظة بسيطة بالنسبة للكور تاع هذا الشابيتر هذا والشابيتر الجاي تاع لا ريبارتيسيون دي ريزولطا هو واحد الكور اللي طويل بزاف و تري كومبليكي. دونك هادشي علاش بغيت انني ما نديرش الكور ولكن فقط غادي ندير لي زيكزيرسيس. دونك من الاحسن باش الطلبه كاملين يتفهموا نديروا اكزيرسيس وسط الكور. هذا الشيء غادي يخلي بزاف الطلبه انهم يفهموا مزيان. الا درت الكور بوحدو غيبان داكشي تيوريك بزاف، عاد غادي نزيد لي زيكزيرسيس. دونك من الافضل انني ندير لي زيكزيرسيس وكذلك الكور في نفس الفيديو. هذا الشيء اللي غادي يخلي نشوفوا داكشي براتيك 100%. دونك ركز معايا ويلا نبداو على بركه الله. دونك نبداو بالاكزيرسيس الاول نيشان. دونك نفترضوا بلي عندنا واحد اون سوسيتي انونيم ان كابيتال دو 500,000 درهم. القيمه تاع ديك الكابيتال ديالها هي 500,000 درهم، بحيث انها توتالمون ليبيري، يعني كلشي جبنا الفلوس دقه واحده، بحيث ان هاد لا كابيتال هادي ديفيزي 5000 اكسيون، بحيث ان كل اكسيون القيمه ديالها 100 درهم. اوكي. دونك او كور دو موا دو ديسمبر هاد لي زوبيراسيون كاملين اللي جايين وقعوا في شهر décembre. Le conseil d'administration de la société autorisait le remboursement par virement bancaire des frais et charges suivantes. Donc, le conseil d'administration بحال نقولوا خلص عطى le remboursement تاع بزاف les frais et les charges، بحيث ان هادشي كامل وقع par virement bancaire. اوكي. دونك نبداو نشوفوا شنو هما هاد لي شارج ولا هاد لي فخي اللي خلص لو كونساي دادمينستراسيون. نهار 8 شهر 12 les honoraires d'un commissaire au compte qui s'élève à 25,000 dirhams بحيث أنها hors taxe والتيفية اللي هي 20%. دونك لي زونوغير بحال الخلاص ولا لي فخي تاع ان كوميسير. دونك شي واحد اللي دار لنا واحد لاطاش ولا عاوننا شي حاجه في لا سوسيتي خلصناه ب 25,000 درهم، وخاصنا بحيث أنها كلها hors taxe وخاصنا كذلك نحسبوا التيفية. نهار 12 شهر 12 les frais de déplacement engagés par administrateur dans l'intérêt de la société par un montant de 8,500. دونك هاد لي فخي هادو خلصناهم حيتاش كانوا عندنا واحد لو ديبلاسمون تاع واحد ادمينستراتور بالنسبه لا سوسيتي اللي القيمه ديالو 8500 درهم. نهار 18 شهر 12 ان rémunération exceptionnelle net de 9000 درهم، واحد الخلاص اكسبسيونيل يعني اللي هو استثنائي اللي القيمه ديالو 8000 درهم au profit d'un administrateur pour le mandat qui lui confie titre spécial et temporaire. دونك حنا ما سوقناش علاش وكيفاش، المهم هو نشوفوا اشنو ريمونيراسيون وشحال المونطون ديالها ولا واش à l'interne ولا à l'externe de l'entreprise. ونهار 1 شهر 12 قال لك le salaire mensuel de président de conseil d'administration. الخلاص تاع لو بريزيدون لو كونساي دو ادمينستراسيون اللي القيمه ديالو 15,000 درهم. دونك هذا هو الخلاص ديالو. ونهار 25 شهر 12 لي جوتون دو بريزونس. دونك غنشرحوها ان شاء الله باغ ديتاي. annuel d'un profit des administrations de la société pour un montant de 480,000 dirhams. دونك هادو هما لي زوبيراسيون. وقعت لنا لوبيراسيون الاخرى اللي هي هما نهار 31 شهر 12 بالنسبه لي زانتيغي au taux de 10% au compte d'un courant d'un associé. دونك واحد لاسوسيي خلى هادوك لي ديفيدوند ديالو الارباح ديالو في لاسوسيتي وحنا استعملناهم، دونك خاصنا نعطيوه لي زانتيغي عليهم. دونك في الاول كان خلى 300,000 درهم من 1 شهر 1 حتى ل 30 شهر 6، ومن بعد خلى 600 درهم اللي القيمه من 2 شهر 10 حتى ل 31 شهر 12. اوكي. وبالنسبه للوطو اوريزي بالنسبه للاكزرسيس الثاني اللي هو ديتيرميني لو مونطون دي زانتيغي نون ديدكتيبل فيسكالمون، بحيث انه لوطو اوتوريزي باغ لا لوا اللي هو 6% في العام. دونك غنشوف هادشي باغ ديتاي. بدايه نبداو بلوبيراسيون الاولى اللي هي وقعت نهار 8 في شهر 12 اللي قال لك بالنسبه لي زونوغير ولا لي فخي تاع واحد الكوميسير او كونت كي سيليف ا 25,000 درهم. دونك هذا واحد الكوميسير واحد المفوض اللي بغينا نقولوا اللي دار واحد لاطاش عاوننا في واحد لاطاش بالنسبه لا سوسيتي. دونك اول حاجه غادي نشوفوها بالنسبه لهذا الشابيت هذا، واش هذاك الكوميسير واش معانا في لا سوسيتي ولا لا. دونك هذا الكوميسير هذا هو غير دارنا واحد لاطاش ومشى، يعني ماشي à l'interne de l'entreprise، فبالتالي لوبيراسيون في الجورنال غتكون على الشكل هذا. دونك لا دات اللي هو 8 في شهر 12. اولا
كنستعملوا لا ريمونيراسيون دانترميديير اي زونوغير. دونك هذا هو الكونت اللي غادي نستعملو في حال الكونت هذا بالنسبه لي زونوغير اللي القيمه ديالو 61.36. اوكي، هذا الشيء خاصنا نحسبوا تيتا تيفيا ريكوبيرابل اللي قلنا هي 20%. دونك غنشدو المونطون 25,000 درهم غنضربوه في 20% غيعطينا 5000 درهم. دونك هادشي كامل خاصنا نخلصوه باغ شيك بونكير اللي الا جمعنا 25 زائد 5000 درهم غتعطينا هي 30,000 درهم. دونك هذا سي ان فيغمون بونكير اللي النيميرو ديالو الا عطاوه لينا. دونك هذا هو الغوتريتمون تاع هاد لي زونوغير. كذلك حسبنا التيفيا وخلصناه باغ شيك بونكير. ولكن المهم من هادشي كامل انه هذاك الكوميسير دار لينا واحد لاطاش بحيث انه الاكسترن دو لونتربريز، يعني ماشي ان بيرسونيل، ماشي واحد لو سالاري معانا. حيناش غادي نشوفوا القيمه تاعها واش ا لانترن ولا ا ليكسترن في لي زوبيراسيون الجايين. دونك نمشيو لوبيراسيون اللي وقعت نهار 12/12. قال لك بلا les frais de déplacement engagés par un administrateur dans l'intérêt de la société pour un montant. دونك هاد لو فري هادو وقعوا علاش؟ وقعوا حيناش كان واحد لو ديبلاسمون، واحد التغيير بالنسبه لي زادمينستراتور، وحيت ان هادشي كامل في صالح لا سوسيتي. دونك اولا خلصنا واحد المونطون اللي هو 8500 درهم، بحيث انه علاش على ود لادمينستراتور تاع لا سوسيتي، يعني هاد لوبيراسيون وقعت على لانترن دو لونتربريز ما بين لا سوسيتي و لادمينستراتور ديالها. فبالتالي لوبيراسيون الاولى غادي تكون على هاد الشكل هذا. اولا لو ديبلاسمون ايميسيون اي ريسبسيون. دونك هذا هو الكونت اللي غادي نستعملو حيت كان عندنا واحد لو ديبلاسمون اللي الكونت ديالو 61.43. دونك القيمه ديالو 8500 درهم. دونك كيجي واحد غيسولنا يقول لك علاش ما استعملناش هنا الكونت بونك، وهذا هو علاش قلت لكم في الاول كنشوف واش ا لانترن ولا ا ليكسترن دو لونتربريز. دونك اون فوا هادشي وقع ما بين لا سوسيتي ولي سالاري ولا لي زادمينستراتور ولا الكونساي دادمينستراسيون ديالها كنستعملوا هذا الكونت هذا اللي هو كونت كورون دي زاسوسيي كريديتور. يعني هذا الكونت هذا يتستعمل فقط بالنسبه لي زوبيراسيون ا لانترن دو لونتربريز اللي الكونت ديالو 44.63 والقيمه ديالو 8500 درهم. اوكي، هذا واحد لو ريغلومون دي فري دو ديبلاسمون، بحيث ان لوبيراسيون ما غاديش توقف هنا، ولكن غنزيدو نانوليو هذاك الكونت كورون دي زاسوسيي اللي استعملناه. فبالتالي غنخليو لا ميم دات وغادي نكتبو هذا الكونت هذا اللي استعملناه في الاول هنا، لي كونت كورون دي زاسوسيي كريديتور كان في الكريدي. دونك غادي نديبيتيو الكونت كورون دي زاسوسيي كريديتور بنفس القيمه ديالو 8500. ودابا عاد غادي نستعملوا الكونت بونك بنفس لا مونطون 8500. غادي شي واحد غيسولني يقول لي علاش. هذا فقط واحد غير باش نبينوا باللي اي واحد اللي كيقرا هاد لوبيراسيون اللي كيقرا الجورنال ديالنا باللي هاد لوبيراسيون وقعت على لانترن ديال لونتربريز. حنا في الاخير راه ولينا استعملنا الكونت بونك، ولكن غير باش نبينوا لوبيراسيون كيفاش وقعت، وضروري خاص نستعملوا هذاك الكونت تاع لا سوسيتي والناس اللي خدامين فيها، يعني على لانترن دو لونتربريز بالكونت كورون دي زاسوسيي كريديتور اللي هو 44.63. نمشيو نشوفو لوبيراسيون الاخرى اللي وقعت نهار 18 بشهر 12. دونك اون رومينيراسيون اكسيبسيونيل للقيمه ديالها 9000 درهم او بروفي دو كوا او بروفي دو كي دو لادمينستراتور. دونك هنا غادي نعرفوا بلا وقعت لوبيراسيون بحيث انها اكسيبسيونيل القيمه ديالها 9000 درهم وما بين لا سوسيتي والادمينستراتور ديالها. دونك اوتوماتيكمون راها ا لانترن دو لونتربريز. دونك لوبيراسيون غتكون بحال هكا، كنحطوا لا دات ديبيتيو الكونت ريمونيراسيون دادمينستراتور جيرون اي زاسوسيي. حيناش خلصنا لادمينستراتور ديالنا غادي نستعملوا الكونت اللي هو 61.5 اللي القيمه ديالو 9000 درهم. دونك اش قلنا؟ هاد لوبيراسيون هادي وقعت على لانترن دو لونتربريز. دونك غادي نستعملوا اوتوماتيكمون لو كونت كورون دي زاسوسيي كريديتور. عاد من بعد غادي نانوليو هاد الكونت هذا كان في الكريدي، غنحطوه في الديبي وغادي انوليو نديرو ليه لانولاسيون اللي هي كونت كورون دي زاسوسيي بنفس المونطون 9000 درهم. عاد دابا غادي نستعملو الكونت بونك اللي القيمه ديالو 9000 درهم. دونك هذا غير واحد باش بينا بلا
هاد لوبيراسيون هادي وقعت على لانتيرن دو لونتربريز. نمشيو نشوفو لوبيراسيون الاخرى اللي وقعت نهار 21 شهر 12. قال لك هنا لو سالير مونسيوال دان بريزيدون. دونك واحد لو سالير يعني واحد لا شارج بالنسبه لينا، بالنسبه لمن البريزيدون دو كونساي دادمينستراسيون، يعني الانترن دو لونتربريز، القيمه ديالها 15000 درهم. اوكي دونك c'est une opération القيمه ديالها 15000 درهم à l'interne de l'entreprise. c'est la même retraitement يعني la même écriture comptable. غنشدو المونطو تاع لا ريمونيراسيون هي ريمونيراسيون ادمينستراتور جيرون في نفس الكونت اللي استعملنا من قبل، وغادي نكريديتيو الكونت كورون دي اسوسيي كريديتور. علاش استعملنا هذا الكونت هذا بالضبط؟ حينتاج à l'interne de l'entreprise الميم مونطون اللي هو شحال 15000 درهم. 15000 درهم هذه سي لا ريمونيراسيون دو بريزيدون دو كونساي دادمينستراسيون بالنسبه للبالي. من بعد ما غنوقفوش هنا، خاصنا انونيو هذاك الكونت اللي هو الكونت كورون دي اسوسيي كريديتور ونحطو في الكريدي لا بنك بنفس القيمه 15000 درهم. 15000 درهم. دونك نتمنى ان الفكره وضحت شويه. نمشيو نشوفو لوبيراسيون الاخرى اللي وقعت نهار 25 شهر 12. اش قال لك لي جوتون دو بريزونس انويل او بروفي دو كي دي ادمينستراتور دو لا سوسيتي. دونك هاد لي شارج هادو اللي هما لي جوتون دو بريزونس. اشنو هما لي جوتون دو بريزونس؟ مثلا لي اسوسيي تاع واحد لونتربريز اللي كاينين في المغرب، بحيث ان لي زاكسيونير ديالها واحد كاين في امريكان، واحد كاين في مصر، واحد كاين في طنجة. فبالتالي بينا نديرو واحد الجمع عام بالنسبه لهاد لا كريز تاع كورونا. فبالتالي غادي نعيطوا على كاع هذوك لي زاكسيونير باش يجيو للمغرب اللي هو الراس تاع الشركه. فبالتالي فاش غادي نجيوهم كاملين راه ضيعنا ليهم وقتهم، زائد ضيعنا عليهم فلوس تاع الترونسبور، زائد. دونك هادوك لي شارج كاملين كنسميوه لي جوتون دو بريزونس، بحال واحد المونطون كنعطيو ليه على ود الحضور ديالهم لانهم ضيعوا وقتهم وضيعوا كذلك فلوسهم. كنعطيهم واحد المونطون حينتاش دي زاسوسي هادو. دونك بالنسبه لهذا المونطون هذا قالنا اللي هو 480000 درهم. دونك اون فوا جوتون دو بريزونس كتعطى لي زادمينستراتور ولا لي زاكسيونير والقيمه ديالها 480000 درهم اذا على الانترن دو لونتربريز. فبالتالي سي لا ميم اكريتور. كنحطو في الديبي لي جوتون دو بريزونس اللي الكونت ديالهم 61 هذا بالنسبه للديبي. وفي الكريدي كنكريديتيو لو كونت كورون دي زادمينستراتور. علاش؟ حينتاج واحد لوبيراسيون على الانترن دو لونتربريز. سي لا ميم مونطون 480000 درهم. 480000 درهم. دونك هذا هو لو بايمون دي جوتون دو بريزونس. ما نوقفوش هنا، خاصنا نكريديتيو هذاك الكونت اللي هو الكونت كورون دي ساسوي كريديتور. راكم حفظتوه لي كونت ديالو 44 63 وكان كريديتيو لا كونت بونك حيتاش اللي هي خلصنا منها بنفس المونطو 480000 درهم. 480000 درهم. دونك دابا وضحت الفكره مزيان. نمشيو نشوفو لوبيراسيون الاخرى اللي هي وقعت نهار 31 شهر 12. هادو لي زانتيغي بحيث ان لوطو اللي عندنا هو 10% الان دان كونت كورون دان اسوسي. مثلا هنا واحد لاسوسي خلى هادوك لي ديفيدون ديالو الارباح ديالو خلاهم في لاسوسيتي، هو ما استعملهمش ما تيراهمش. خلى لنا في الاول 300000 درهم من 1 في شهر 1 حتى 30 في شهر 6، خلى لنا كذلك 600000 درهم من 2 في شهر 10 حتى ل 31 في شهر 12. فبالتالي حنا استعملنا هادوك لي ديفيدون ديالو، فبالتالي في الاخير خاصنا نعطيوه عليهم دي زانتيغي. فبالتالي كيفاش غادي نديرو نحسبوهم؟ اولا نستعملوا الكونت تاع انتيغي دي كونت كورون دي ديبو كريديتور. دونك هاد الكونت هذا خاص بالنسبه لي زانتيغي الكونت كريديتور الناس اللي كيخليو عندنا فلوسهم وكنعطيهم دي زانتيغي عليهم. دونك كيفاش غادي نحسبوا المونطون؟ غنشدو 300000 درهم. 300000 درهم ها الكابيتال غنضربوها في لوطو عندنا هنا 10%. دونك غنضربوها في 10%. ها هي 10%. غنضربوها في لا دوغي، غنحسبوا شحال من 1 في شهر 1 حتى ل 30 في شهر 6. دونك هذه هي 6 شهور. دونك 30000 درهم في 10% في 6 على 12 حيتاش من 1 في شهر 1 حتى 30 في شهر 6 6 شهور. دونك في 6 على 12 وغادي تخرج لينا 15000 درهم. دونك بالنسبه
لي ديفيدونت الاولين خرجت لنا 15000 درهم، غنمشيو نحسبو بالنسبه ل 600000 درهم، غنشدو كذلك 600000 درهم نضربوها في لوطو اللي هو 10% بقى نفس لوطو فوا لا ديوغي من 2 شهر 10 حتى ل 31 شهر 12، دونك عندنا شهر 10 كامل وشهر 11 كامل وشهر 12 كامل، دونك هي في 3 على 12 حيتاش 3 شهور من 12 شهر، دونك 600000 درهم في 10% في 3 على 12 غتخرج لينا حتى هي 15000 درهم، دونك و 15000 درهم زائد 15000 درهم راه هي 30000 درهم هي اللي حاطين لنا هنا. دونك هاد لي زانتيغي تاع واحد لاسوسيي خلينا لي ديفيدوند نحسبوهم في هاد الكونت هذا انتيغي دي كونت كورون دو ديبون، وكيف ما قلنا دونك هادي واحد لوبيراسيون ان انترن دو لونتربريز غنستعملوا الكونت كونت كورون دي زاسوي كريديتور. ما غاديش نوقفوا هنا ولكن خاصنا نانوليو هاد الكونت هذا. دونك غادي نكريديت دونك هذا كان في الكريدي خاصنا نديبيتيو دونك الكونت كورون دي زاسوسي بنفس المونطون 30000 درهم، وهذا الشيء كاملو غادي نخلصو باغ شيك بونكير اللي القيمه ديالو 30000 درهم. دونك دابا في واحد الفكره كنشوفوا اولا اش لوبيراسيون امتى وقعات، واش ان انترن ولا ان اكسترن دو لونتربريز، وشحال المونطون ديالها، وكنستعملوا الكونت كورون دي زاسوي كريديتور وكان انوليو. وبقات لنا لوبيراسيون الاخرى بحيث قال لك هاد لي زانتيغي هادو كاملين، دونك هنا حسبنا شحال خرج لينا بالنسبه هادوك لي ديفيدوند اللي خلى هذاك لاكسيونير ديالنا ولا هذاك لاسوسي ديالنا. فبالتالي هنا ليطا كتعطيك الحق انك تخلص ولا انك ترجع هادوك لي زانتيغي اللي خلصتي ليه، بحيث انه اللوطو المتعارف عليه اللي عندك الحق ان تخلص هو 6%. فبالتالي غادي نشوفوا شحال ممكن شحال ما غاديش يرجع لينا ولا شحال غادي يرجع لينا بالنسبه لهادوك اللوطو دي زانتيغي. دونك حنا كنا كنخلصوا لي زانتيغي ب 10% والدوله عطاك الحق انك ترجع فلوسك بحيث انها غير 6% لوطو. فبالتالي غنشوف الاول غادي نشوفوا لو كالكول دو مونطون دي زانتيغي نون ديدكتيبل اللي ما غاديش يرجعوا لينا فيسكالمون. اولا شحال حسبنا في الاول 300000 درهم في 10% في 6 على 12 زائد 600 درهم 600000 درهم في 10% في 3 على 12، هذا الشيء كامل عطانا 30000 درهم. دونك 30000 درهم هو المونطون حنا اللي غادي نعطيو لهداك لاكسيونير باش حيتاش استعملنا هادوك الفلوس ديالو دونك يستحق عليهم دي زانتيغ، ولكن الدوله عندها عطينا الحق اننا نرجعوا واحد البارتي منها بحيث ان المونطون لوطو هو 6%. فبالتالي غنشوفوا لي زانتيغي ديدكتيبل اللي عندنا الحق اننا نسترجعوهم نفس الطريقه. نشدو 300000 درهم اللي غادي يتبدل هو لوطو ولا 6%، في 6 على 12 عطانا 9000 درهم. نشوفوا بالنسبه الديفيدوند الاخرين اللي هي 600000 درهم في لوطو هو 6%، ما بقاش 10%، في 3 على 12 في لا ديوغي غتعطينا 9000 درهم. فبالتالي هنا غتولي هي 18000 درهم لي زانتيغي ديدكتيبل، الحق لي زانتيغي اللي عندي الحق انني نسترجعهم هي 18000 درهم. فبالتالي هنا عندنا 30000 درهم هو المونطون تاع الفلوس اللي عطيته انا، و 18000 درهم هو الفلوس اللي عندي الحق انني نسترجعهم. فبالتالي 30000 درهم اللي عطيت انا للاسوسيي ناقص 18000 درهم اللي عندي الحق انني نسترجعها كتعطيني 12000 درهم. فبالتالي هاد الفلوس هادو سون دي زانتيغي نون ديدكتيبل، يعني 18000 درهم ما عنديش الحق انني نعاود نسترجعها. دونك هذا هو السؤال الاخير بالنسبه للمونطون لي زانتيغي نون ديدكتيبل، فقط الاختلاف ان لوطو دانتيغي تحول من 10% ل 6%. فبالتالي انا عطيت هذاك لاكسيونير 30000 درهم وعندي الحق نرجع غير 18000 درهم، فبالتالي هذيك 12000 درهم اللي بقات ما عنديش الحق انني نرجعها من الدوله. دونك كيف ما كتشوفوا بلي دابا القضيه ولات واضحه بزاف وحسن من اننا ندخلوا في الكور والكور اللي فيه داكشي تيوريك بزاف. فبالتالي نتمنى هاد لا ميثود تكون عجباتكم، وان شاء الله باقيين تمارين اخرين غادي يجيو في الطريق ان شاء الله باش نشوفوا لي شابيتر الاخرين. دونك دمتم في رعايه الله، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.